السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم ياسين نجم. دونك ان شاء الله في هذا الفيديو غنكملوا على لا كوريكسيون ديال ليكزامان 2019 تي دي اي فاريونت ا سور 1. سا مارش بيان سور ليكزامان براتيك. دونك كنا في لا فيديو اللي فات هضرنا على كومون كريي اولا جاوبنا على السؤال واحد اللي هو كريي لا باز دوني، وكيف شفنا وتستافدنا بزاف د الحوايج في داك لا فيديو. جاوني دي ميساج بزاف لانكم استفدتوا بزاف د الحوايج ابار انك تكريي لا باز دوني اولا تجاوب على الكيسيون سي سامبل. سا مارش. دونك هذا هو لوبجيكتيف ديالي. داكشي علاش دابا في هاد لا كيسيون 2 غتستافد ثلاثه د الحوايج بطبيعه الحال. انت اللي كتسمعني اولا انت اللي كتسمعيني بطبيعه الحال غتستافد ثلاثه د الحوايج. اول حاجه غتعلم كيفاش تجاوب على لا كيسيون. ثاني حاجه غتعلم كيفاش تستركتوري وتخدم دو فاسون اللي هو غابيد باش ما تلقاش مشاكل، باش ما تبقاش تخربق وتبقى تعاود الكود اولا تبقى دير كوبي كولي. دونك انت ديجا اي حاجه كتعاود غديرها جلوبالمون ستوندار. ثالث حاجه ان في هاد لي كيسيون اولا في هاد لا كوريكسيون غتولي قادر انك تكريي دي زابليكاسيون اولا دير لا كوريكسيون ديال لي زيكزام بواحد الطريقه اللي هي مثاليه. علاش؟ لانك غتعلم بزاف د الحوايج. داكشي علاش كنصح اي واحد تسمعني دابا يشوف الفيديو من الاول حتى الاخر. دونك قبل ما نبداو ما تنساوش انك دير جيم كومونتير اولا انك ديري جيم او كومونتير. سا مارش مزيان. دونك دابا بيان سور قالوا لنا في الكيسيون 2 كريي ان فورمولا برينسيبال contenant un menu correspondant aux questions qui suivent. دونك اسيدي قال لك تكريي واحد الموني اولا تكريي واحد الفورمولا اللي هو يكون هو البارنت هو لو بارون. سا مارش. حيت عندنا الكيسيون ديال ام دي اي اللي هي دوكيمنت اولا مالتيبل دوكيمنت انترفيس. دونك ديجا هضرت عليها بطبيعه الحال وبيان سور غنخدموا بها في هاد لا كوريكسيون هادي. دونك دابا بيان سور غنمشي لفيزيو ستوديو. سا مارش. دونك غنمشي نكريي ان بروجي. دونك كنديروا create a new project. الا كان عندكم فيزيو ستوديو 2019 المهم اولا اي فيرسيون المهم تكريي ان بروجي. لو تيب ديال البروجي ديالنا اولا لابليكاسيون اللي هي ويندوز فورم. سا مارش. دونك عندنا لابليكاسيون ويندوز فورم اب دوت نت فريم ورك وعندنا دوت نت كور. دوت نت كور بالنسبه لفيزيو ستوديو 2019 اولا 2017 نتوما غتخدموا بالدوت نت فريم ورك. علاش؟ لانكم كتخدموا بالدوت نت فريم ورك. دونك غدير سويفونت. فوالا هنا كيقول لك بروجيكت نيم. دونك كتعطي السميه ديال البروجي غنسميه ابليكيشنز. سا مارش. وهنا غندير سوليسيون فين غنحط يعني اللوكيشن فين غنحط لابليكاسيون ديالي غنحطها في البيرو. غنكونوا ديجا حنا حاطين واحد لو دوسي ديالك سميتو باغ اكزومبل ياسين نجم يعني كفيه لو نون برينون ديالك وغتكون دير سيليكت فولدر هو دالو فولدر. وهنايا غتزيد تسمي السوليسيون ديالك هي هادي والبروجي نسميوه باغ اكزومبل كليون سيرفور. دونك كليون سيرفور ديسكتوب اولا كليون سيرفور اب واحد. وهنا غنسميوها السوليسيون اللي فيها ان انسومبل. شنو هي اون سوليسيون؟ هي ان انسومبل ديال لي بروجي. دونك نسميوها ابليكيشن. دوت نت غنخليوها اخر فيرسيون اللي هي 472 دوت نت فريم ورك بطبيعه الحال. سا مارش مزيان. دونك غدير كرييت. دونك من بعد ما غدير لا كرياسيون دونك غنتسناو لا كرياسيون ديال البروجي ديالنا وغنوريكم كيفاش ديروا لا ستركتور باش تخدم وتعطي واحد النظره على البروجي ديالك باش الاستاذ او المصحح ملي يجي يصحح البروجي ديالك ما يلقاش صعوبه وياخذ عليك نظره مزيانه في الاول باش تربح الثقه ديالو وتربح النقاط بزاف. سا مارش. داكشي علاش كنقول لكم تفرج بالفيديو من الاول حتى الاخر ما تزهق حتى شي نقطه. سا مارش مزيان. دونك من بعد ما كيتكري لنا لو بروجي ديالنا كيتكري معاه بطبيعه الحال هاد فورم 1.cs اللي هي .c#. مزيان تري بيان اكسلون. دونك دابا حنا غنمشيو في هاد لو بروجي ديالنا غنكريو 3 ديال لي دوسي غنحطو فيه لي كلاس غنحطو فيه داكشي اللي جلوبال ستاندار. الدوسي الثاني غنحطو فيه داكشي ديال لي رابور يعني كريستال ريبورت غنسميوه ايتا. والدوسي الثالث غنسميوه فورمز غنحطو فيه لي فورمولير ديالنا باش يكون داكشي بيان ستركتوري بيان اورغانيزي باش ملي تبغي دير موديفيكاسيون تمشي مسيبلي ما يكون عندك حتى شي مشكل. دونك دابا غنمشيو نديرو بوطون دروا اد نيو فولدر. سا مارش. وغنسميه كلاسز. سا مارش. انا سميت واحد كلاسز. بوطون دروا اد باردون درت ماناج. دونك اد دونك سدد نوغيتش باكيج مانجر. دونك اد نيو فولدر وغنسميه ايتا. دونك فيه لي زيتا. بوطون دروا وناجوتي الدوسي الثالث بطبيعه الحال اللي غنسميوه فورمز. سا مارش. بطبيعه الحال هذا هو الفورمولير ديالنا بار ديفون نسدوه نخليوه بحال هكا البروجي ديالنا كلين بحال هكا. دونك هذا الفورمولير هذا غنشدو نجرو. دونك كنكليكي عليه وغنهزو نحطو بحال هكا. فوالا غنجليسي غيقول لي واش بغيتي دير موف من هنا لهنا بطبيعه الحال نقول ليه وي غندير اوكي غنموفيه من لو دوسي ديال لابلي ديال البروجي ديالي فيغ
هاد لو دوسي اللي كاين وسط البروجي ديالي بطبيعه الحال. دونك هاد فورمز شنو ولا فيها فورم 1 اللي هو هذا بوان سي شارب. سامارش. دونك هنا فين نحطوا الموني ستريب ديالنا، هنا فين نحطوا الموني. سامارش علاش؟ حيت قالوا لنا هما غتكريي واحد الموني برينسيبال. سامارش. دونك اللي غيكون هو البيرنت او لا هو لو بارون. سامارش. دونك غنمشي بيان سور دابا شنو غنجي ندير، غنمشي لي بروبريتي ديال الفورمولير ديالي، غندير عليه بوطون دروا بروبريتي، غنمشي نفيكسي هاد البلاصه هادي تري بيان، غندير لها دي اوتو هايت. سامارش. غنتري هادي بهاد الفابيتيكال، دونك غنتريها باش يبان لي هادشي مقاد، وغنمشي نقلب على لا بروبريتي كي سابيل از ام دي اي كونتينر. دونك اي غنمشي نبقى الفابيتيكال، دونك يلا تريتو وغنمشي نقلب على لا سيليكسيون اللي فيها اي. فوالا ها هي لا بروبريتي كيف ما كتلاحظوا معايا هنا از ام دي اي كونتينر. دونك اللي ما كيبانش ليه لافيشاج مزيان يحاول انه يزيد في الكاليتي ديال الفيديو في يوتيوب باش تيبان ليه داكشي كلير. سامارش. وغنمشي ندير ليها ترو. دونك انا ملي جيت قلت لي ترو كيولي الديزاين بحال هكا، لاحظتوا معايا كيولي كحل اولا بالجري. سامارش. بالجري اللي هو كيف ما نقولوا هو الجري. سامارش. ما عرفتوش بيان سور باللغه العربيه، مي هذا هو الكولور اللي هو الجري، هو الجري كنقولوا ليه باللغه الدارجه. سامارش. دونك من بعد ما انني قلت لي از ام دي اي كونتينر، يعني الكونتينر هو البارنت وغيكون فيه واحد الكونتنت اللي عباره على اولا انترفيسز، يعني غيكون هي مالتيبل، هي ام دي اي دوكيمنت انترفيس. سامارش. دونك انا غنمشي هنا فين غيبانوا لي فورمولير ديالي، دونك هذا هو لو بارون ديالي. سامارش. دونك دابا غنجي بيان سور نكبر غير شويه بحال هكا باش تبان لي. دونك غنمشي ندير اكزيكوتي، دونك كونترول اف 5. فوالا كونترول بالكلافي اف 5 باش اكزيكوتي لابليكاسيون ديالك، ونشوفوا في لافيشاج شنو غيتافيش لنا. غيتافيش لنا الفورمولير ديالنا اللي هو هذا. سامارش. هو هذا الفورمولير ديالنا. سامارش. دونك انا بغيت باغ اكزومبل يكون شاد ليا الويندو كامله، دونك كنمشي كندير بروبريتي وكنمشي كنقول ليه ويندوز ستيت، ما كنخليهاش نورمال، دونك كنقول ليه ماكسيمايزد. دونك هادشي كيعني ملي بدلت هاد لا بروبريتي الماكسيمايزد كيعني بلي انني غنافيشي في الويندوز او في السكرين ديالي في ليكرون كامل بحال هكا. سامارش. دونك دابا مزيان عندي هادشي هذا تري بيان مزيان. دونك دابا خصنا نحطوا الموني اللي كيتافيشا بطبيعه الحال في الاول هنا، الموني ديالي بطبيعه الحال. دونك كنمشيو للتولز، فوالا التولز اولا كتسمى بالفرونسي لا بواطا اوتي، تقدر تلقاها هنايا. لما لقيتيهاش هنا بطبيعه الحال كتمشي للفيو وغتمشي للتول بوكس هاهي، ولا كتلقى بواطا اوتي اولا دير كونترول الت اكس. سامارش. غتكليكي عليها سي تري سامبل. فوالا غدير لي اوتو هايد تفيكسي عندك هنايا، وغتمشي تكتب موني ستريب. هيا موني ستريب. اوكي. وغتجرب بحال هكا. فوالا تري بيان. دونك ها هو سماه موني ستريب واحد. دونك هنا فين تحط الموني ديالك. سامارش. دونك انا اشاك فوا ملي غنجي نجاوب على لي كيسيون غنبقى نعمر الموني ديالي هنا. سامارش. تري بيان. دونك دابا غنمشيو للكيسيون اللي من مورا. دونك دابا مازال ما ساليناش الكيسيون 2. يلا حطينا الموني ديالنا، يلا حطينا الديزاين، قدينا المسائل كامله. دونك فيما غنجي نجاوب على شي كيسيون غنمشي نكريي بيان سور. دونك غنمشيو للكيسيون 3، قال كريي ان فورمولير بوغ ميتر ا جور، بوغ بيان سور باش دير الميز ا جور ديال لي اسوسياسيون. سا مارش. الا مشينا للباز دو دوني بطبيعه الحال، دونك هذه هي الداتابيز ديالنا، ها هما لي اسوسياسيون. دونك الا درت سيليكت ايطوال فروم اسوسيشن او الاسوسياسيون، دونك غنمشي نسيليكسيوني الداتابيز هي هادي اكزيكوتي. فوالا باش ندير الميزاجور نبدل لهم لو نون، الريزون سوسيال، لادريس، تليفون اي انسي دو سويت. سا مارش اكسيلون. دونك دابا غنمشي بيان سور الفورمولير ديالي اولا نمشيو للكيسيون نكملوها. قال لك اسيدي غدير اجوتي اون نوفيل اسوسياسيون، عليها 3 النقاط، غوشيرشي اون اسوسياسيون، موديفيي اون اسوسياسيون. انت بيان سور لي تكنولوجي اللي كتقراو في لو اف بي بي تي باش كديروا هذاك الاو ار ام اللي كتكومونيكي مع الداتابيز. سا مارش. اما كتستعملوا لا تكنولوجي ديال ادو دوت نت اولا كتستعملوا لونتيتي فريم ورك. دونك حنا بيان سور غنستعملوا لادو دوت نت لان الاغلبيه كيخدم بلادو دوت نت بطبيعه الحال. سا مارش بالنسبه لي ستاجير. دونك غنمشيو لاجوتي اون نوفيل اسوسياسيون، غنمشيو نقادو ديزاين. دونك دابا شنو غنمشي ندير بطبيعه الحال، غنمشي نكريي واحد الفورمولير ديالي اللي غنسميه باغ اكزومبل ميز ا جور اسوسياسيون فورم. سا مارش تري سامبل. دونك غنجي دابا البروجي ديالي، فوالا نجي لهنايا نفيكسي هذه بطبيعه الحال، نجمع هذه، ندير بوطون دروا على الفورمولير الدوسي ديالي، اجوتي واحد فورمولير ويندوز. هاي فورم ويندوز. ما لقيتيش هنايا غتمشي دير نيو ايتم، فوالا غيطلع لك هاد البواطه هذه، غتمشي غدير ويندوز كومسا. سا مارش. دونك كتمشي دير ويندوز غتلقى فورمولير، هيا فورمولير ويندوز. دونك مادام واحد انا غندير بوطون دروا اد ويندوز فورم. فوالا
سا مارش. دونك غنجي نسميه بطبيعه الحال مثلا ميزاجور اسوسياسيون. حاولوا تسميو داكشي يكون مزيان. سا مارش. ميزاجور اسوسياسيون فورم. دونك هذا عباره على فورم ميزاجور يعني ام ا جي. وغندير اد. فوالا. دونك غندير اد. هذا هو الفورمولير ديالي. تري سامبل. دونك قبل ما نمشي ندير دي مانيبيلاسيون نبقى نقاد لي بوطون نقاد المسائل ديالي انسي دو سويت، نمشي بعدا نقادو في الموني باش ما ننساش، باش نحاول انني نربح النقاط، حيت لا شافوا تقدر ما تسالي او ما تقدرش ما تساليش وتنسى باللي ما تعمرش هذا الموني. دونك انا اجوتيت الفورمولير. شنو غنمشي ندير؟ غنمشي لهذا الموني غندير واحد الكليك هنايا وغنقول لها سيدي راه ملي غتكليكي انت على هاد لابارتي هادي شنو غدير؟ دونك غنافيشي لي واحد لو ميساج هي ميتر اجور اسوسياسيون. Ça marche, mettre à jour association. Ça marche, voilà. هاهي mettre à jour association. دونك غنحاول انني ندير عليها دوبل كليك. ملي غندير عليها دوبل كليك غيجي جينيرال ليا واحد ليفيرمون ها هو اندرسكور كليك. Ça marche. دونك السميه ديال الفورمولير ديال الكونترول ديالي اللي هو هذا. فوالا. الا مشيت درت عليه بروبريتي فوالا هو النيم ديالو هي mettre à jour association tool strip. Ça marche. داكشي علاش هو جا اوتوماتيكمون دار لي ميتر اجور اسوسياسيون تول ستريب موني ايتم اندرسكور كليك. دونك اسيدي من غنكليكي على هذه شنو بغيتو يدير؟ بغيتو سيدي افيشي ليا الفورمولير ديالي الثاني اللي كريينا دابا اللي سمينا ميتر اجور اسوسياسيون فورم. دونك شنو خصني نجي ندير؟ خصني نجي ندير واحد لانستونسياسيون. انستونسياسيون يعني غنجي نقول له ميز اجور فوالا اسوسياسيون فوالا هو لو نو. دونك غنمشي ندير عليه بوطون دروا نمشي ناخذ له النو هاو كوبيي كولي. غايقول لي ما عرفتوش بطبيعه الحال علاش؟ لانني خصني ندير ليه يوزين غنقول ليه سير ليا الكلاينت سيرفر ابليكيشن هاي اللي هو البروجي ديالي بوان لو دوسي فورمز تما في كاينين لي فورمولير ديالي. غنسميه باغ اكزومبل فورم باغ اكزومبل او لا ندير هكا الفيزيو ستوديو كيعاونني كيبروبوزي لي دير نوض ممكن نسميه اسوسياسيون فورم ايغال نيو ميزاجور اسوسياسيون فورم. Ça marche. ونجي نافيشي. دونك غنجي نافيشي بالطريقه اللي هي سامبل هاهي بوين شو. Ça marche مزيان. دونك دابا نيكزيكوتي ونديرو اكزيكوتي. غنمشي نكليكي هنا ها هو تافيشي ليا، ولكن حنا ما بغيناش بهاد لا ميثود. علاش؟ لان الا هبطت لهنايا غنلقاه بلي انه كيحل لي جوج ديال لي فورمولير. انا لا، انا بغيت يكون هذا هو عباره على تشايلد ابن ديال البيرنت فورمولير ديالنا. Ça marche اللي هو الموني. Ça marche. دونك شنو غنجي نديرو في هذه اللحظه؟ غنجي نقول له شوف هاد لانستونس اللي سميتو انا اسوسياسيون فورم اللي هو هذا عافاك راه عندك واحد الام دي اي بيرنت. هاهي ام دي اي بيرنت. قال لي يا سيدي شكون هو؟ نقول ليه فين كاين انت؟ حتى هذا هو الام دي اي بيرنت هو فورم 1. وشكون اللي كيريبريزونتي فورم 1 في لا كلاس؟ هو ديس. دونك ديس هو اللي كيريبريزونتي الام دي كيريبريزونتي ليا لا كلاس فورم. داكشي علاش قلت ليه هنايا ام دي اي بيرنت كياخذ عباره على فورم حيت هي البيز كلاس هي لا كلاس مير. Ça marche. دونك من بعد ما قلت ليه كوم سا قال لي صافي راه وليت فاهمت معاك دابا. دونك الا مشيت درت كوم سا ومشيت درت ان سامبل كليك على ميتر اجور لاحظتوا معايا ها هو ولا فورمولير واحد فيه كلشي. Ça marche. دونك باش نافيشيوها في الوسط شنو غنجيو نديرو؟ غنجيو لهاد الفورمولير ديالنا غنختاروا واحد الديزاين مزيان بحال هكا غندير عليه بوطون دروا غنمشي لي بروبريتي ديالو فوالا وغنمشي غنقول ليه سنتر تو سكرين او لا غنمشي لستارت بوزيشن اللي هي لا بروبريتي وغنقول ليه سنتر تو سكرين او نقدر نديرها في اللود ايفنت بيان سور. دونك نقدر ندخل اللود بحال هكا ندير دوبل كليك يجينيري ليفينمون اللود وغنقول له this dot center to screen. دونك انا ديجا درتها في لا بروبريتي. دونك دابا الا درت كنترول اف 5 وكليكيت غيتافيشي ليا في الوسط بطبيعه الحال. Ça marche مزيان. دونك دابا خصنا نمشيو نقادو لي كونترولز ديالنا. دونك انا ديجا قاديتهم بطبيعه الحال غير غندير لهم كوبي كولي غنحطهم هنايا قدام فوالا كوم سا. Ça marche. دونك حنا دابا قاديت هادشي باش ما نضيعوش بيان سور الوقت مزيان. دونك لاحظتوا معايا بلي انا درت واحد الجروب بوكس فوالا غنجي نشرح لكم غير الديزاين شنو درت فيه. درت واحد الجروب بوكس اللي سميتو جروب بوكس 1 وعقلوا معايا على لي جروب بوكس راه ماشي ناخذوهم على شكل ديزاين. جروب بوكس دابا ولاو فيه حتى هو ديك كونتوني يعني ولا فيه واحد الكونتنت واحد الكونتوني اللي هو هذا فيه دي كنترولز هو عباره على كنترول ولكن وسط منه دي كنترولز فيه دي ليبل فيه دي تكست بوكس وفيه واحد الكومبو بوكس. دونك جيت درت الاي دي ديال لاسوسياسيون فوالا لو نو فوالا الريزو سوسيال فوالا لادريس تليفون
و الفي اللي هي عباره على كومبو بوكس، وكومبو بوكس ما كتبانش لكم بحال هكا. انا بغيت نعطيه له ضربه غير يسيليكسيوني منها. داكشي علاش كنمشي للبروبريتي ديال هاد الكومبو بوكس هادي، وكنمشي كنقول له في لا بروبريتي دروب داون ستايل، عافاك بغيتها دروب داون ليست. هي بار ديفو كتكون دروب داون بحال هكا. انا لا كنقول سيدي بغيتها دروب داون ليست، يعني عنده الحق غير يسيليكسيوني، ما عندوش الحق انه يكتب فيها. داكشي علاش لان الا خليتها دروب داون عنده له ضروه تيسيزي، كتلعب الدور حتى ديال التكست بوكس. ودرت واحد الجروب بوكس، درت فيها لي بوطون ديالنا نوفو، هذه من عندي بطبيعه الحال، هما ما ذكروهاش ولكن غنحتاجوها اللي كان فيديو بها بيان سور. وكاينه اجوتي ريشيرشي وموديفي. دونك اجوتي موديفي ريشيرشي بيان سور بالاي دي بطبيعه الحال، ما بريسيزاوش لك باش غتريشيرشي، داكشي علاش غنريشيرشيو بالاي دي بطبيعه الحال. وهنا درت واحد الكومبو بوكس اللي سميتها دي جي في اسوسياسيون، وهنا درت لاسوسياسيون واحد الليبل هنايا كتكست بحال هكا. صافي دونك دابا الا حاولت نافيشي الديزاين ديالنا ودرت كليكيت على اسوسياسيون، غيتافيشي لي هادشي بحال هكا بيان ديال مقاد ديال سويت. باش نقاد الاوردر ديال السيزي، بحال اكزومبل مثلا جيت لهنا سيزيت 1 بحال هكا، نبقى ندير التابيلاسيون، كنمشيو كنقادو الاوردر. كيفاش كنقادو؟ كنجي لهنايا لهاد الفورمولير، كنمشي لفيو ياك، وكنمشيو كنلقاو تاب اوردر، يعني تابوليشن او لا تابولاسيون اوردر، وكتجي تقول لي هذه هي الاولى، ها هي 0 يعني 14 0 14 1 14 2 اي انسي دو سويت. سا مارش. دونك انا ديجا بيان سور مقاده، دونك كتبدا تكليكي باش كتقاد الاوردر. سا مارش مزيان. دونك دابا بطبيعه الحال عندنا غنكومونيكيو مع الداتابيز، ومادام حنا غنكومونيكيو مع لا باز دوني خصنا نستعملوا الادو دوت نت. والادو دوت نت فيه دي كلاس كيعاونوني انني نكومونيكي مع الداتابيز، منهم اس كيو ال كونيكشن، اس كيو ال كوموند، اس كيو ال داتا ريدر، اس كيو ال بويلدر اي انسي دو. دونك كاينين بزاف ديال لي كلاس. سا مارش. دونك انا بيان سور هذا الشيء هذا يكون جلوبال، علاش؟ لانني غنحتاجو في لي كيسيون كاملين، غنحتاجو هنا في كري ان فورمولير هنايا، يعني غنحتاجو بزاف د الحوايج. داكشي علاش غنمشي نكري واحد لا كلاس فين في الدوسي ديالنا اللي سميتو كلاسز. سا مارش. دونك غنجي لهنا الدوسي ديالنا سميتو كلاسز، غندير بوطون دروا اد، غندير واحد لا كلاس كي سابيل جلوبالز، نسميها جلوبالز. سا مارش. وندير لي اد تري بيان. دونك ها هي لا كلاس ديالي كاينه وسط نيم سبيس، يعني سميه ديال البروجي ديالي بوان لو دوسي كلاسز، تما في كاينه لا كلاس ديالنا جلوبالز. دونك شنو غندير في طبيعه الحال؟ كاين اللي غيسولني شنو غندير بيان سور في هاد لا كلاس اللي هي جلوبال، شنو غندير فيها؟ دونك اول حاجه هاد لا كلاس هادي غنحط فيها كاع داكشي اللي غنحتاج، كاع لي كلاس اللي غنحتاج، باش ما نبقاش عاوتاني نبقى امبورتي ونبقى ندير يوزينغ ديال سيستم بوان داتا بوان كلاينت هادشي كامل. دونك كنحاول انني ندير شي حاجه اللي هي ستاندار. دونك اول حاجه كنبارطاجيوها هي الكونيكشن سترينغ، دونك لا شين دو كونيكسيون. دونك كنستعملوا واحد لا بروبريتي، دونك كنديروا بروك باش تكري هاد لا بروبريتي دو فاسون رابيد، باش تتعلم انك يكون عندك البيست براكتيس، دونك اولا يكون عندك واحد لو كود كلين وتكون سريع في الخدمه. دونك كتجي كتستعمل شورت كات ديال فيزيوال ستوديو، هذه كتسمى شورت كات اولا واحد الكود سنيبيت. دونك كتجي كتقول لي بروب وكدير دوبل تابيلاسيون. فوالا ملي كدير دوبل تابيلاسيون كيقول لك يلاه عطيها الداتا تايبس، غنقول ليه سترينغ وعطيها السميه ديالها غنسميه كون سترينغ. دونك من بعد انني ما درتش بيان سور كونسترينغ، غنجي انيسياليزيها في الكونستراكتور اولا في لو كونستريكتور. دونك غنجي نقول ليه سيتور. دونك السيتور هي كتكري ليا واحد الكونستراكتور، واحد الكود سنيبت باش تتعلم تزرب. فوالا حيت كاين اللي غيدير بابليك جلوبال وحل بارونتيز وكذا، هادشي هذا بغيتكم نتوما تقتصدوا باش تربح الوقت نهار الامتحان. سامارش. وغنقول ليه شوف اسيدي ملي جيت انستونسي ليا اوبجي من هاد لا كلاس، عافاك سير ليا لا بروبريتي ديالي اللي سميتها كونسترينغ. فوالا وعطيها في لا فالور ديالها هاد لا شين دو كونيكسيون. لا شين دو كونيكسيون حنا عارفين شنو هي، كنجيو كنكتبوا داتا سورس ياك ايغال، وكنديروا لو نون ديال السيرفر ديالنا، الا كان لوكال كنديروا بوين. فوالا حنا نديروا بوين في هاد الحاله هادي. سا مارش. وغندير له بوين فيرغول انيشيال. فوالا انيشيال كاتالوج يعني داتابيز كاتالوج ايغال كاتالوج انيشيال كاتالوج، كنديروا السميه ديال الداتابيز. دونك السميه ديال الباز دوني كنجي كناخذها من هنايا من هاد الكومبو بوكس هادي بطبيعه الحال. دونك كنجي بيان سور ونحط هكا. فوالا ومن بعد انني غندير اوثنتيفيكاسيون ويندوز، يعني انني غنتكونيكتا السيرفر لوكالمون. داكشي علاش غنقول له انتجريتد سيكيورتي سا مارش ايغالا ترو.
فوالا دونك هذه هي لا شين كونيكسيون ديالي انيشيال كاتالوج سميت داتابيز انتجريتد سيكوريتي يعني غندير كونيكسيون ويندوز او لا اوثنتيفيكاسيون ويندوز يعني ما غنديرش اوثنتيفيكاسيون سيرفر اللي خصني اليوزر نيم والباسورد وكندير الداتا سورس ديالي السميه ديال السيرفر نقدر انني باش نتجاوز ان ما يقدرش يخدم ليا كنجي كناخذ سميه السيرفر كندير بوطون دروا على من هنايا فوالا كنجي لهنايا بوطون دروا بروبريتي وكناخذ لو نون سيرفر فوالا هو هذا كوبي هي نيم اوف يور سيرفر ونجي لهنايا ونحط في بلاصه هذا البوان غنحط بحال هكا غير هو غيعطيني هذا اونتي سلاش غيقول لي كوم كوا بلي ان اعتبرها واحد سبيشال كاركتر دونك غندير لي اونتي سلاش نقول لي هذا راه عباره على يو ار ال او لا نقدروا نديروا هذه القضيه نجي ندير له اروباس ونخليه هو ياخذ اون كونسيديراسيون كلشي سامارش كاين اللي غيقول لي عاوتاني وحباس وانا ما نقدرش نحفظ هاد لا لين هادي او لا ما عنديش الوقت فاش نكتبها نقول لك نوريك كيفاش انك تحصل عليها اون مود ديزاين حيد عليا هادشي سامارش عقل لي انت على النود سيرفر ها هو بوطون دروا بروبريتي ما ندبوكش سيدي كاع حنا بغيناك تربح الوقت ما امكن سامارش دونك غنجي لهنايا غندير فيو وغنمشي للسيرفر اكسبلورر دونك من بعد ما غنمشي للسيرفر اكسبلورر بطبيعه الحال دونك نتسناو لافيشاج فوالا غيعطيني بحال هكا غنمشي انايا للسيرفر وغندير بوطون دروا اولا نمشي لداتا كونيكشن باردون دونك داتا كونيكشن غناجوتي واحد الكونيكسيون فوالا غيقول لي لا كونيكسيون مع اين داتابيز غنقول ليه اس كيو ال سيرفر مايكروسوفت اس كيو ال سيرفر غيقول لي كونتينيو فوالا غيقول لي لاحظت لي سميت السيرفر كاين اللي غيمشي يدير ريفريش اولا يجي كليكي هنا هذه بعض المرات كتاخذ الوقت كتعطل لانه كيبدا يدير يقلب في البيسي ديالك في الريزو ديالك وزيد دونك انا غنجي ندير كولي سميت السيرفر غنمشي نجي هنايا ها هما ليست ليا كاع لي باز دو دوني هذا دليل على ان لا باز دو دوني ديالي خدامه مزيان دونك غنختار الداتابيز ديالي ها هي وغنمشي نكليكي على ادفانسد فوالا وغنكوبيها من هنا انا سرقتها من هنا يلا كيف ما تنقولوا غير بالعياقه سرقتها من هنايا يلا سيدي جي حطها هنا غتقول لي هاد اونتي سلاش هادي غنقول لك يلا سيدي جي دير اروباس هنا صافي انت ما حفظتيش كاع هاد لاشين كونيكسيون سامارش دونك انت وليتي قادر انك تجينيري لاشين كونيكسيون اون مود ديزاين سامارش مزيان دونك من بعد دابا شنو غنجيو نديرو بيان سور كيكونوا عندنا دي ميثود اللي نقدروا نخدموا بهم يعني يكونوا ستوندار يعني نجيبوا لي طابل نديروا السوف كارد دونك نقدروا نديروهم هنايا بطبيعه الحال سامارش دونك مي دابا حنا بغينا نمشيو دابا نتيستيو الفورمولير ديالنا اللي هو ميزاجور اسوسياسيون في اللود بطبيعه الحال يمشي يجيب لي لي دوني من الداتابيز ويافيشيهم ليا بطبيعه الحال دونك غنمشي الميزاجور نكليكي دوبل كليك بطبيعه الحال دونك هذه غنحيدها حيت درتها اون مود ديزاين دونك الا جيت درت كونترول اف 5 ودرت ميزاجور فوالا ها هو جاب لي في السنتر تو سكرين سي تري سامبل دونك دابا غنجي نديكلاري واحد لوبجي من لا كلاس جلوبالز سا مارش دونك غنجي نقول له جلوبالز هو يكون برايفت باي ديفولت فوالا هي جلوبالز تاكدوا باللي انها في اللي كاينه في الدوسي كلاسز تاكدوا مزيان وغنسميها جلوبال دونك سميتها جلوبال وغنجي ندير ليها لانستونسياسيون في اللود فوالا قبل ما يدخل يدير كاع شي حاجه غنقول له ديس اللي هو لوبجي ديالي اللي هو لاتريبي ديالي جلوبال حيت عباره على واحد لاتريبي بغيت ندير لك لانستونسياسيون منه دونك غنكري واحد الانستونس دونك ملي مشي درنا لانستونسياسيون مشى دار ليا الانفوكت اولا دار ليا لابيل كونستركتور بار ديفو داكشي علاش غيجي لهنايا الكلاس ديالي وغيعيط على هاد الكونستركتور بار ديفو دونك شنو غيجي يدير دابا سي تري بيان غيمشي غي انيسياليزي ليا لاشين دو كونيكسيون اللي نقدر نعيط عليها بطبيعه الحال من بعد حيت نقدر نجي نقول له ديست بوين جلوبال بوين ونعيط على كون سترينغ اللي سميته هنايا بطبيعه الحال دونك ديجا هو انيسياليزا وعطاها اون فالور سا مارش مزيان دونك بيان سور دابا شنو غيكون عندنا بيان سور واحد اس كيو ال داتا ادابتر باش نديروا الكومونيكاسيون واحد الداتا تيبل غنسميوها دي تي اسوسياسيون وواحد الكيورنسي مانجر هذا الكيورنسي مانجر شنو هو الدور ديالو هو اللي كيدير لك لا جيستيون او لا هو اللي كيدير لك لا جيستيون ديال لي دوني ديالك بواحد الطريقه اللي هي سريعه باغ اكزومبل حنا ما غنضيعوش بزاف الوقت دونك حدنا نقادو لا كونفيغوراسيون في اللود صافي غيولي عندنا كلشي ساهل لا جو غنديرو فيها نص دقيقه الموديفيكاسيون سي لا ميم شوز سا مارش دونك دابا غنجي نديكلاري هنا جلوبالمون شنو كيورنسي مانجر دونك هذا الكيورنسي مانجر اللي حطيت عليه الكورسور هو كيدير لي الماناج ديال لي ليست اوف بايندينغ اوبجيكت دونك كيدير لي الداتا بايندينغ شنو هي البايندينغ هو ملي كتبدل شي حاجه هنايا هو اوتوماتيكمون كيبدلها لك في السورس ديالها دونك غنشرحوا هذا الشيء وغيبان لكم اكزاكتومون غنسميه السي ام غنجي نحتاج واحد داتا تيبل
داتا تيبل فوالا نسميها دي تي اسوسياسيون فوالا وغنحتاج اس كيو ال داتا ادابتر فوالا قبل هادشي بيان سور كاين فين كاين في يوزينغ سيستم بوان داتا و يوزينغ سيستم بوان داتا بوان كلاينت سا مارش دونك غنسميه وحده غنسميها دي تي اسوسياسيون اللي غنجيب بها لاسوسياسيون وحده غنسميها دي افيل فوالا وحده سميتها دي اسوسياسيون وحده سميتها دي افيل باش نجيب المدن حيت انا عندي شنو لا ليست ديال المدن هنا دونك غنخلي كل وحده ريسبونسابل على ديالها سامارش باش هكا ما نخلطش وما نديرش خربطه بيناتهم سامارش مزيان. كاين اللي غايقول لي عاوتاني هاد لي نيم سبيس اللي كنحتاجهمش كي غندير نحيدهم غنقول لك اسيدي غدير بوطون دروا وغدير ريموف ان سورت يوزينغز يعني هذاك الشيء اللي ما محتاجوش حيدوا ليا فوالا سي تري تري سامبل دونك هو دابا ولا عندك لو كود ديالك كلين وقابل انك دير ليه لا مانتونونس او يجي استاذ يقرا دونك دابا شنو غنجيو نديرو غنجيو دابا غنديرو ديريكتومون باش ما نضيعوش الوقت غنمشيو نديفينيو بطبيعه الحال واحد جوج ديال لي ميثود وحده كنجيبو بها لي طابل وحده كنديرو بها السيف ديال الداتا سا مارش دونك غنمشي لا كلاس جلوبال حيت هذه ديما نبقى نستعملها هاد جيت داتا دائما نبقى نستعملها غنمشي نجيب لي دوني في الكيسيون الجايين يا سو دو سويت دونك غنجي لهنايا غنديفيني واحد لا ميثود دونك هنا هذه هي لوكازيون ديالكم باش تعلموا تخدموا بلي ميثود دونك كنسميها بابليك كترجع ليا داتا تيبل سا مارش كترجع ليا داتا تيبل فوالا داتا تيبل غيدير ليا امبورت اوتوماتيكمون للداتا ça marche donc هو دار ليا import اوتوماتيكمون دونك كنقول ليه public data نسميها get data انا بغيت نسميها get data السميه ديالي اولا get table نسميوها get table باش هكا نسبيسيفيو get table سي تري سامبل شنو غتاخد حنا ملي كنبغيو نكومونيكيو مع الداتا مع الباز دو دوني شنو كنحتاجو لا شين دو كونيكسيون اولا الاس كيو ال كونيكشن كنحتاجو الكويري لا كوموند وكنحتاجو فين غنحطوا هاد الداتا اللي هي اس كيو ال داتا ادابتر دونك انا غنقول ليه string غنصيفط معاك الكويري ياك غنصيفط معاك اس كيو ال كونيكشن فوالا اوتوماتيكمون حيت كاين الفيزيوال ستوديو 2019 كيعاونك بزاف في الاوتو امبورت سا مارش دونك كنسميوه كونيكشن ها هو فيرغول غنمشي ندير اس كيو ال داتا ادابتر دونك هذه هي داكشي اللي غيرجع ليا بطبيعه الحال مي انا غنمشي نقول ليه موديفي ليا في هذا الويمام هذاك اللي غنصيفط لك هو اللي غتموديفي فيه غنديرو اوت هذا الاوت كيتسمى الكيند كاين اوت وكاين الريف دونك انا كنعلمكم دي ميثود اللي هما مزيانين وغينفعوكم بزاف دونك اوت او الريف اش كتعني انني هذاك لوبجي اللي من ندير لابيل الجيت تيبل اللي هي لا ميثود ديالي هاد لا ميثود ملي غندير ليها لابيل هذاك لوبجي اللي غنصيفط كتروازيام بارامتر غيتبدل فيه هو الويمام علاش لاننا بغينا حنا الاس كيو ال داتا ادابتر نعقلوا على شنو جابت باش ملي نبغيو نديروا السيف ما يكونش عندنا مشكل دونك لاحظوا معايا وغنوصلوا لهادشي بطبيعه الحال غنسميها ادابتر تري تري بيان سا مارش ما عندكم تمشيو ديروا تراي كاتش هنايا ديما لي ميثود ديالكم بطبيعه الحال اللي كتكونسوميو اللي كتوجدوا كتكونسوميو ديما ما ديرش فيهم تراي كاتش دونك غنديروا واحد اف كونديسيون غنقول ليه شوف اسيدي الا كانت هاد الكويري دابا اللي صيفطتي ليا بوين تريم يعني سوبريميت لي زيسباس بوين ايكوالز يعني غنكومباريها مع string بوين امتي هنا قلت له الا كانت هاد كويري كتساوي لو فيد الا كانت كتساوي لو فيد او شنو الا كانت هاد لا كونيكسيون ديالي عافاك هاد لا كونيكسيون كتساوي نال دونك الا كانت وحده فيهم الا شرط واحد تحقق نبلوكيو البروغرام حيت علاش لانه يقدر يقول بني اولا نقدر بيان سور هاد الكلاس من اللي يعطيها لشي واحد يخدم بها بهاد لا ميثود حنا بغينا نديرو لا جيستيون ديال كلشي دونك نديرو ثرو نيو اكسبشن وغنقول ليه باغ اكزومبل الكويري بارامتر كان نوت بي امتي يعني ما يمكنش هاد الكويري بارامتر ما يمكنش يكون امتي اند الكونيكشن بارامتر تا هو كان نوت بينال ما يمكنش يكون نال هذه اوقعوا الى نسيتي وصيفطتي وبديتي دختي قلتي شنو هو المشكل اللي عندي علاش ما كيجيبش لي لي دونك حتى هنايا ديجا غتكون مقاد الامور ديالك بطبيعه الحال الز فوالا هنا الز هنا فين عندنا الخدمه ديالنا دونك الز شنو غندير دونك بيان سور هاد الز بلا ما نديرها علاش لانه الا لو فاليا اون اكسبسيون ما غيكملش ليا لا سويت داكشي علاش بلا ما نديرو الز وكاين اللي غيدير الز ما كاين حتى شي مشكل دونك نقول ليه هذاك ادابتر غنخدم دابا عادي ايكالا نيو دات اس كيو ال داتا ادابتر وغنصيفط معاه الكويري وغنصيفط معاه الكونيكسيون دونك هادشي اللي كتحتاج الاس كيو ال داتا ادابتر باش تجيب لي دوني الكويري والكونيكسيون فوالا هما اللي جايين اون بارامتر سا مارش ونديكلاري واحد الداتا تيبل ها هي داتا تيبل
نسميها دي تي ايكال نيو داتا تيبل. فوالا، وغنقول هاد الادابتر اللي ديكلاري اللي جي اون بارامتر بوان عمر ليا داكشي اللي جبتي باش تكومينيكي في الداتا تيبل اللي هي دي تي. وشنو حنا بغينا، شنو كترجع ليا هاد لا ميثود داتا تيبل، داكشي علاش غنقول له ريتورن دي تي. فوالا، ريتورن دي تي. فوالا، دونك دابا هاد لا ميثود خدامه لجميع الحوايج اللي جايين منا للقدام. دونك كتولي دير غير لابيل هاد لا ميثود هي تقاد المسائل كامله، تصيفط الكويري الكونيكسيون، تصيفط المسائل ديالك صافي انت خدام بطريقه اللي هي سريعه. صافي كتطلب منك غير تقاد المسائل في الاول صافي ما بقاش عندك حتى شي مشكل. دونك دابا شنو غنجي ندير هنايا في الميزاجور كلاس، غنجي لهنايا سي تري سامبل. شنو غنجي ندير دي تي اسوسياسيون، حيت شنو قلنا غترجع ليا داتا تيبل. غنقول له شوف عافاك عندي لو دوج اوبجي ديالي جلوبال، عيط على واحد لا ميثود سميتها جيت تيبل، هو اوتوماتيكمون فيجوال ستوديو كيديتيكتيها. علاش؟ لان عرفت تيب دو ريتورن داتا تيبل. شنو كيقول لك؟ عطيني الكويري، ها هي لا كويري سيليكت ايطوال فروم اسوسياسيون. دونك التسميه ديال لا طابل جو بونس كتكتب بحال هكا باش نفيريفي داكشي مزيان. غندير ليها سيدي نكتب هادي، ندير لها كوبي كاع يلاه سيدي باش ما نبقاوش نديرو ونكتبو بزاف. هيا سيليكت ايطوال فروم اسوسياسيون، قال لي فيرغول، قال لي عطيني شين دو كونيكسيون. غنقول له سيدي غنانستونسيها دو فاسون انونيم اس كيو ال كونيكشن. فوالا، الا قال لي هنا كنحطو شين دو كونيكسيون. شين دو كونيكسيون انا عارفين نحطها في ديس بوين جلوبال بوين شنو كون سترينغ. فوالا، دونك درت لانستونسياسيون ديال واحد لوبجي دو فاسون انونيم، وهنا درت لينيسياليزاسيون بالكون سترينغ اللي هي لا شين دو كونيكسيون. شنو بقى ليا؟ بقى لي سيدي داتا ادابتر. الداتا ادابتر ديالي شنو سميتها؟ دي ا اسوسياسيون. دونك دي ا اسوسياسيون هي. قال لي حبس انت راه بغيتي تموديفي في هذه، قلت له قال لي يلاه صيفط مع اوت اللي هو الكيند. فوالا، دونك دابا شنو خصني ندير؟ سي تري سامبل، غير بور لو تيست نجي ونافيكتي نقول له ديس بوين دي جي في اسوسياسيون. فوالا، بوين داتا سورس ايغالا شنو هذاك دي تي association pour le test. ونديرو كونترول F5 ونكليكيو هنا اكسلون. دونك شي لاحظتوا معايا يعني عندنا داكشي مقاد، ما كاين حتى شي مشكل، ها هو كلشي المسائل ديالنا مقاده سا مارش. دونك دابا نحاولوا اننا ما نطولوش الفيديو. دونك كنقسم الفيديو بيان سور ونكملوا في لابارتي الجايه ان شاء الله، ونكملوا على لا سويت ديال هادشي بطبيعه الحال. سا مارش.